عسلامتكم، مرحبا بكم في الحلقة 9 من برنامج فوق السور. برنامج شغل ديجيتال يحكي مع لي جون ويحكي معاهم في حرية التعبير وحق النفاذ إلى المعلومة. الحلقة هذه حلقة اكسبشنال، عاد قالوا مش باش تعمل مع كريم ولا مع مهدي اللي إن شاء الله تقابلوهم في الحلقة 10. استدعوني أنا زينب مالكي باش نكون معاكم في الحلقة هذه. نقول لكم البرنامج هذا والحلقة هذه مقدمين من عند منظمة ايريكس اوروب، منظمة ارتيكل 19 وجمعية جو اكت. كما تراو بحذايا ضيفي منورين اليوم، ميرسي بوكو اللي انتم موجودين بحذانا. عربية مثلوثي مسؤولة اتصال في التيرناتيف ميديا، مرحبا. نرس خلفاوي رئيس مصلحة الاتصال بالإدارة العامة للشباب، وسامي بن جمعة منسق ايريكس اوروب، مرحبا. شكرا، مرحبا. باهي، قبل كل شيء باش الناس اللي يتفرجوا فينا يفهموا شوية احنا وين وشو قاعدين نعملوا، كان تحطنا شوية في الكونتكست. سي الكونتكست الاولاني هو مشروع جميل بوانت. وجميل مشروع يهدف الى التربيه على وسائل الاعلام والمعلومه للشباب، ويهدف الى تطوير صحافه القرب. تطوير صحافه القرب. وكذلك علاش استدعيتوا جماعه فوق السور؟ خاطر احنا جماعه فوق السور يتعاملوا مع الاذاعات الجمعياتيه اللي هم اذاعات يتطوروا في صحافه القرب، ودونك علاش حبينا يكونوا اليوم موجودين معنا في البرنامج هذا. الاطار هذا الثاني معناتها حبيت نحكي عليه هو الاكاديمي نتاع التربيه على وسائل الاعلام، اللي خلتنا نستدعى مجموعه من الشباب 22 شاب باش يشاركوا في الاكاديمي هذه. يشاركوا في الاكاديمي باش يبدا عندهم وسائل انهم هما بيدهم يوليوا اكاديميين باش ينجموا يعملوا المعلومه نتاعها ويصنعوا المعلومه نتاعها. التربيه على وسائل الاعلام والمعلومه خاصه احنا نخدموا عليها في العالم الرقمي، تهدف الى توعيه الشباب بال لي زونجو تاع العالم الرقمي هذا، باش يتفاعلوا معاه، باش يطوروا الحس النقدي تاعهم، باش يعرفوا يفرزوا في يميزوا الحاجات اللي يراوها. مش حتى يراوا برك، لانه هم فاعلين العالم الرقمي. نعرف ان العالم الرقمي يخلي انه المواطن ما هوش متلقي برك المعلومه، هو يصبح منتج للمعلومه. دونك هذايا خلانا في اشكاليه، هل انه ثم مجهود تربوي نحو الشباب اللي اكتشف العالم هذا بطريقه فشكيه، ولكن مع الاكتشاف هذايا مش قاعد يتحصل على نحكي على المستوى التربوي، مش قاعد يتحصل على حلول ولا معرفه اللي تمكنوا باش يفهم العالم هذا ويعرف كيفاش يتفاعل معه. معناتها هذا ينجم يتحس عليه في الاكاديميه بحث؟ لا مش فقط، لانه احنا قاعدين نخدموا مع الشركاء نتاعنا، وزاره الميديا، وزاره الشباب والرياضه، سافوار ديفينير في جمعيه في فرنسا، على تاسيس فضاءات قاره اغلبها في دور الشباب في 6 مناطق في الجمهوريه، في تونس، في قبلي، في تستور، في القصرين، في قفصه، وفي قبس. دونك هذوما باش نحاولوا نخدموا على منهجيه نتاع كيفاش نجموا نطوروا المنظومه التربويه هذه، لانه احنا نقولوا احنا بدنا ان ابروش بيلوت. الهدف من هذا انه تصبح ثم كفاءات في تونس، تصبح ثم ماده في تونس اللي من خلالها يصبح بالامكان انه الاطفال والشباب يتلقاو التربيه باش يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع العالم. ممتاز. انت حكيت لي على 22 شاب، انا نحب نعرف كيفاش تم الاختيار نتاعهم. هذاك علاش توجه لك ليك انت سيد نجد خلفاوي رئيس مصلحه الاتصال بالاداره العامه. كيفاش اخترتوهم الشباب هذوما في الولايات اللي ذكرها سي؟ وقبل الاختيار الساعي نحكيو على المشروع، هو من مجموعة مشاريع تخدم عليه وزارة شؤون الشباب والرياضة مع العديد من الشركاء في المشروع هذا. جميل بوانات كما قال سي سامي، بالشراكة مع إيريكس أوروب والجمعية التونسية للإعلام البديل، ويهدف معناتها إلى تكوين مجموعة من المؤثرين في مجال التربية على وسائل الإعلام، وكيف كيف الشباب وخاصة مرافقتهم في الثقافة هذه الجديدة اللي هي التربية على وسائل الإعلام. المشروع هذا يستهدف 5 مؤسسات شبابية اللي كان يحكي عليهم في 5 ولايات. فما مجموعة من الشباب اللي ينشطوا في النوادي هذوما،
تعرف انت دائما العدد يكون صغير، وخاصه ما في فتره الكوفيد ما نجموش نعيطوا للشباب اللي ينشطوا في المؤسسه الشبابيه والا في النادي على التربيه على وسائل الاعلام. كان الاختيار 3 على كل مؤسسه، 3 هذوما كانوا المنشطين معناتها المسؤولين على النوادي والمرافقين في النوادي هذوما، كانت لهم حريه الاختيار بما معناه اللي كانوا اكثر متميزين، اللي كان عندهم لونجاجمون اكيد. اكيد لانه بكل ديمقراطيه اللي كان عندهم اكثر انضباط على مستوى الدورات التكوينيه، الحضور، الانتاج، تحفيز اكثر منه الدوره التكوينيه هذه باش يكونوا اليوم موجودين في الحمامات في اواخر شهر اوت في اكاديميه صيفيه للتربيه على وسائل الاعلام. البروجي ان شاء الله يهدف لما لا كما قال سامي هو بروجي بيلوت، لكن ان شاء الله نحاولوا باش نخدموا باش نوسعوا في البروجي هذا، واللي مالا نشوفوه في اكثر، نشوفوه على الاقل في 24 ولايه في الجمهوريه التونسيه وفي اكثر عدد ممكن من المؤسسات الشبابيه. طيب انا نشكرك نجد خلفاوي رئيس مصلحه الاتصال بالاداره العامه للشباب على كيفيه الاختيار. توجه لك ليك انت عربيه مكلوفي مسؤوله اتصال في الترناتيف ميديا. حكينا انه هالشباب هذوما يتلموا يقعدوا مع بعضهم انهم زاد يطوروا المهارات نتاعهم وباش يشاركوا كما باش تشاهدوا انتم بعد شويه في مسابقه باش تجمع فرق من الولايات الكل. شو اللي صار في الجمعه هذه؟ شو اللي انت لاحظته في الجمعه هذه؟ ان فيت باش نحكي على الاكاديمي واللي صار في الاكاديمي تو سامبلومون. كما قال لكم الجماعه هذه الاكاديمي في اطار مشروع جميل نت. جميل نت عنده 2 اكس فوندامونتو معناه اللي هما التربيه على وسائل الاعلام والمعلومه، اللي فيها اساسيات ومهارات وقيم لازم يكتسبهم الشاب باش يوصل يتعامل تعامل صحيح مع العالم الرقمي، باش ينجم يتجاوز مثلا الاخبار الزائفه، لازم يعرف اللي هو عنده هويه رقميه، راهو توا هو عباره شخص رقمي معناها قاعد في العالم الرقمي يعرف كيفاش يتصرف. هذه حاجه من الحاجات اللي القيم المؤسسيات لازم يتعلمها. وكيف كيف عندنا زاد لاكس الثاني اللي هو مهم برشا نخدموا على الاعلام الجمعياتي والجورناليزم دو بروكسيميتي، صحافه القرب. دونك ثم نتعاملوا مع الاذاعات الجمعياتيه وصحفيين تمشي معناها باش تاثر صحفيين وتدربهم على محتويات جديده. كما تعرف تو المحتوى الرقمي براتيكمون قاعد يفوت شويه الميديا التقليديه اللي نحن مستانسين بها. صحيح فوالا. دونك بالنسبه للاكاديميه نرجعوا نحكيوا على التربيه على وسائل الاعلام والمعلومه. التربيه على وسائل الاعلام والمعلومه دونك بدينا اول نهار اون انيسياسيون معناها تيوريك تو سكي تكنيك معناها مونتاج سيناريو اكريتور نتاع سيناريو سينوبسيس فكره ايتترا. دونك معنا في الاكاديمي كان الاكسبير ماهر بن خليفه مختص في الانتاج السمعي البصري، دونك هو اللي بدا اول نهار بالانيسياسيون هذيا. Puis par la suite كان ثم une كما نقولوا نحن ان رابيل للي زانيماتور باردون للي جون، دونك خاطر هما كلهم لي جون entre parenthèses في les maisons de jeunes حضروا على des formations على l'éducation aux médias et à l'information avec des animateurs avec des formateurs déjà formés زاده في البروجي هذا على نفس البرانسيب هذا الامي. دونك جايو عملنا لهم ان بتي رابيل خاطر فينالمون في الاكاديمي باش يخدموا معناها على ان برودوي يحكي على مبادئ واسس وقيم التربيه على وسائل الاعلام باش يخرجوا في منتوج فيديو فيلم قصير معناها باش يحاولوا القيم كما حريه التعبير مثلا كما نفذ المعلومه ايتترا. القيم هذوما باش نحاولوا من فكره مكتوبه تخرج على ان سوبور محمل رقمي اللي هو الفيديو اللي هو باش يكون فيلم قصير في اخر الاكاديميه ان شاء الله غدوه الحي بقدره ربي يوصلوا لي جون معناها يعملوا بروجيكسيون تاع لي كور ميتراج نتاعهم. هذا ممتاز جدا. نحب نشكرك برشا عربيه مثلثي مسؤوله الاتصال في الترناتيف ميديا. ميرسي بوكو نجد خلفاوي رئيس مصلحه الاتصال بالاداره العامه للشباب. وميرسي زاد سامي بن جمعه منسق ايريكس اوروب اللي كنتوا بحثنا اليوم حلقه اكسبسيونيل على خاطر فيها زاده في كومبيتيسيون وفيها الربح. تابعوها تو سويت.